بصوا دلوقتي انا طلعتها في الفرن زي ما انتم شايفين. اوه بصوا الريحه، بصوا زي ما انتم شايفين استوى. بصوا يا جماعه انا اهو هدخلها دلوقتي في الفرن. قبل ما تطلع يعني ايه لازم اوريكم بس. يعني بصوا يا جماعه انا تعبت فيها، لازم تعملوا لي لايك، كتروا لايك. انا عايزه لايك يعني ايه وصل يعني ايه يعني حجمه كبيره يعني. معلش اي حد تتفرج على الفيديو بصوا يعني ما تسرحوا بالفيديو وبعملوا لايك. يعني بصوا انا ببص على القنوات انا بعمل لايك على طول. قبل ما ابتدأ بعمل كومنت انا ايه بكتب الكومنتات، انا بحط لايك. يعني معلش يعني ما يجراش حاجه يعني ده عملتوا لايك يعني ده اعصابك بس تحط اللايك خلاص تمام كده. يلا هندخلها في الفرن اوريكم ما تطلع من الفرن شكلها ايه الفراخ الجميله دي. بصوا يا جماعه وصفه النهارده هي سهله وبسيطه. معي هني زي ما انتم شايفين فراخ تمام نضيف نقطه في الخل والليمون ويعني ايه نظيفه خلاص يعني تمام. ومعي هني التوابل بابريكا ثوم بصل كمون ملح حسب الرغبة ورق لوري وفلفل اسمر تمام. معي هني معلقة كبيرة بس صلصة الطماط، ومعي هني نص كوباية مية ونص كوباية لبن. اللبن بقى بيعمل بيخلي الفراخ بيديها طراوة حلوة. وطبعا ايه مش ننسى ناخد الزيت تمام. معي بولة هنا هنشيل الفراخ ونحط كل التوابل بتاعنا. ما تحطوش صلصة يعني المية واللبن طبعا الليمون هو تنسوا طبعا اهو. معي هنا ايه عصير الليمون ونحط معلقتين كبير زيت بس نقلب بالمكونات زي ما انتم شايفين. نخلط بقى ايه المكونات ده كله تمام. وهنحط الفراخ بتاعنا. بس يا جماعه جربوا الوصفه دي جميله جدا. وتسيبوا بقى في التلاجة ساعه ساعتين 3 ساعات حسب ما انتوا حابين تعملوا. زي ما انتوا شايفين اهو. طبعا التوابل كل اللي عملناها طبعا يعني ايه هيخش في الفراخ. حبوا تحطوا مرق دجاج حطوا، انا بقى لا حسب يعني انا بعمله بحط ساعات لا. هسيبه بقى ايه في التلاجة كده نص ساعة ولا ساعة وبعدين هرجع لكم تاني. طبعا زي ما انتم شايفين انا جايبه البوله دي. البوله انا نقلتها كبيره عشان احطها في التلاجة نص ساعه كده اهو. وانتوا شايفين اهو انا حطيتها هنا في البوله عشان تشرب الخلطه اللي انا عملتها. زي ما انتوا عايزين تقعد ساعه ساعتين نص ساعه
انا بقى مستعجله يعني اعملها ايه نص ساعه تقريبا، وهرجع لكم تاني. ممكن اخليها ساعه. اذا تكلوها طول الليل بيكون طعمها احلى بكتير. بس انا دلوقتي عشان اعملها غدا تمام اخليها ساعه وهرجع لكم تاني. زي ما انتوا شايفين يا جماعه معايا هنا ايه كوبايه الا ربع رز. تمام يعني مش كوبايه مليان. ومعايا هنا بسله. تمام معايا هنا ايه توم وجزر وبطاطس طماط والفلفل الاخضر والبصل. تعالوا هنشوف ايه هنحمر الرز الاول، والفراخ حطيتها في التلاجة. تمام انا بقى دلوقتي احمر الرز الاول، ويلا بينا هنشوف ايه. نقطع بقى الجزر بتاعنا زي ما انتوا شايفين اهو. يا جماعه انا مش يعني كده بحمرها شويه. خلاص كده هشيله. يعني مش هعملها اكتر من كده خلاص. انا اديتها بس تشويه شويه كده خلاص. المفروض انا حمرتها مع رز الجزر وبطاطس، فقلت لها يعني خلاص. يعني انتوا شايفين قعدت تقريبا يعني ساعة ونص في التلاجة. خلاص انا عايزة اصلا اعمل غدا. تمام فبصوا انا قلبتها كده. دلوقتي هشيلها منها عشان برضو نحشو الفراخ بتاعنا. يا جماعة في اكتر من طريقة من الفراخ بيحشوها، يعني كذا طريقة يعني. فانا حبيت اعمل ده. بسم الله الرحمن الرحيم. مفيش مي جوه اصلا، انا منشفاها. تمام الرز دي بقى برضو طعمها حلو. زي ما انتوا شايفين يا جماعه انا جبت كيك. تمام اهو زي ما انتوا شايفين. طبعا يعني لازم اخيطها عشان الفراخ مفتوح من هنا عشان الحاجه ما توقعش مني. طيب اكمل الحاجه دي وارجع لكم تاني. زي ما انتوا شايفين اهو انا خلصت. تمام القدره طبعا اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. تفتكروا يا جماعه الصوص بتاعته حبه الصوص دي احنا مش نرميها عشان فيها توابل. زي ما بقول لكم يا جماعه في كذا طريقه. الفراخ مشويه في الفرن كامله في كذا طريقه، بس ان شاء الله عجبكم الطريقه اللي انا عملتها. تمام طبعا لا تنسوا تعملوا لايك وشير. يا جماعه ايه رايكم فيها؟ طبعا هندخلها في الفرن
بصوا كده السمنة دي. شايفين انا حطيت ورق الزبدة ومعي الفويل هنغطيها.